الفيديو السابق حكينا عن الإمام الكاظم، من هي أمه، من هو أبوه وإخوانه وولده. اليوم نحكي عن حياته، من شنو كان، يعني نبذة مختصرة على حياته العظيمة والعظم إلى الله تعالى. تعال أسولف لك من هاد جده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وآباء المعصومين علي أمير المؤمنين والحسن والحسين وعلي ومحمد وجعفر عليهم السلام، في الاهتمام بشؤون الرسالة الإلهية وصيانتها من الضياع والتعريف والجد، في الصيانة الأمة من الانهيار والظلم والحلال والحرام ومقارعته للظالمين، وتأييد الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر، للصدق من التمادي الحكام في الظلم والاستبداد. وقد كانت مدرسته العلمية الزاخرة بالعلماء والمعلمين والطلاب المعرفة تشكيل تهديدا إسلاميا حضاريا، وتقف أمام تراث كل الحضارات الوافدة، وتربي الفطاحل من العلماء والمعلمين والمجتهدين، والتبلور المنهج المعرفي للعلوم الإسلامية والإنسانية معا. شلون كانت نشاطاته التربوية والتنظيمية تكشف عن عنايته الفائقة بالجماعة الصالحة وتخطيطه لمستقبل الأمة الإسلامية الزاهر والزاخر بالطليعة الواعية، اللي حفظت أن التراث ذلك العصر الذهبي العام بمعارف أهل البيت عليهم السلام وعلوم مدرستهم اللي فاقت كل المدارس العلمية في ذلك العصر، وقد تزهر وتزدهر يوميا بعد يوم حتى عصرنا هذا اللي احنا هسه متواجدين به. لقد اشتهر الإمام موسى الكاظم بكاظم الغيظ للشدة وحلمه وباللعاب والتقي وباب الحوائج إلى الله، ولم يستسلم ضغوط الحكام العباسيين والألوان تعسفهم من أجل تحجيم نشاطه الرباني الذي كانت تفرضه عليه الظروف المرحلة الصيانة للرسالة والدولة الإسلامية من انهيار، وتحقيقا للهوية الأمة ومحافظة على جماعة الصالحة من التحديات بزمن هارون الرشيد المستمرة والمتزايدة يوميا بعد يوم. يعني يوميا يصير ضغط على ربع الإمام الكاظم من جماعة العباسيين. لقد بقي هذا الإمام العظيم ثابتا مقاوما على خط الرسالة والعقيدة، لا تأخذه في الله لومة لا أم حتى قضى نحبه، مسموما شهيدا محتسبا حياته مضحيا بكل ما يملك في سبيل الله وعلى كلمة الله ودين جده المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم في 25 من رجب سنة 183 أو 184 هجرة. فالسلام عليه يوم ولد ويوم جاهد في سبيل الله ويوم استشهد ويوم بعث حيا. السلام على كاظم الغيظ. ولهنا افتهمنا نبذ مختصر عن حياة الإمام الكاظم. تحياتي لكم.